السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه النهارده بقى يا حبايب قلبي؟ هنعمله بقى ايه؟ هنروق اوضه البنات يا حبايبي، هنروقها ونطبق الفرش بتاع السراير، لسه صاحيين من النوم بقى وننضفها كده ونراها مع بعض. متنسوش بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. احنا عندنا يا جماعه الدنيا برد جامد جامد جامد، شايفين يا جماعه ان احنا في الدور الخامس كمان والشقه ساقعه تالي. البنات جايبين المفارش اللي انا بفرشها على السراير، شايفين بيستغطوا بيه. شوفوا خلود مستغطيه بقد ايه، والله هعد لكم ليه مستغطيه سرير خلود. هوريكم الحاجات اللي هي مستغطيه بقى قد ايه. شوفوا مستغطيه بكام كبرتايه اهو. ادي واحد هعدهم لكم، وكمان كبرتايه. ده كله غطا خلود لوحدها اهي، شايفين؟ من كتر البرد الدنيا تلج والارضيه ساقعه تلج. الايام دي الدنيا برد جامد يا جماعه. شايفه جايبه كمان المفرش من الدولاب اهو، اللي انا بفرش على السراير مستغطيه بيه. هطبقهم بقى وهشيلهم واوديهم من الدولاب هناك. هتجيبهم تاني بالليل لما تيجي تنام. نورونا بقى في القناه كده يا حبايب قلبي. اهو شايفين؟ انا كده ايه طبقت 4 اهو، ودي الخامس. يا لهوي يا خلود ده كله. البنت بتغطس في وسط الغطا، بتقول لي بردانه برضه. يعني لو كمان ده كفايه، كمان مفرش كمان اهو. ده كله بتستغطى بيه. شايفين السرير كان عليه غطا قد ايه؟ شايفين؟ مستغطيه ب7. والله 7 اهو. شوفوا ادي واحد. شوفوا يا جماعه مستغطيه ده 1 2 3 4 5 6 والبطانيه 7. مستغطيه ب7 حاجات وبتقول لي بردان. لما اتغطى البيت كله. هروق بقى السرير كده زي ما انتم شايفين، مش هشيل الفرش ولا حاجه لان اصلا الملايات انا لسه مغيراها ونضيفه، ومغير المفرش برده نضيفه يا حبايبي. نجيب بقى البطاطين دول بقى، هسيبهم على جنب كده عشان هوديهم الايه الدولاب هناك. نروح بقى السرير التاني. ده سرير ياسمين بقى. ياسمين دي اللي غلبانه مستغطيه ب2 بس. برضه مفرش اهو والبطانيه 2 بس، بتغطس وسطهم كده وتنام اهو. المفرش ده على فكره يا جماعه بيتدفي، انا بفرش لهم تحتهم مفرش اهو، وهم لما بيستغطوا بالمفرش ده، المفرش ده حلو جامد بتدفيهم.
كده روقت السراير. كده يا حبايب قلبي روقت السراير اهو زي ما انتم شايفين كده. قولوا لي بقى رايكم، خليت السراير زي الفل. اروق بقى الكنبه ديت. بسويها كده برضه، بحط شنطهم عليها، بحط حاجتهم عليها بيقعدوا، تبقى ايه نضيفه كده، وتبقى الاوضه نضيفه يا حبايب قلبي. اهو الشنطه خليتها زي الفل يا حبايبي. اجيب بقى المقشه واكنس الاوضه. كنسنا الاوضه، نظفنا روقنا السراير، خليناها زي الفل زي ما انتم شايفين كده. خليت الاوضه كلها يا حبايب قلبي. ما تنسوش بقى باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. يلا سلام يا حبايب قلبي.